التونسي هو كائن ديما يحاول يكون سعيد، يعني في وسط هالصعوبات هذه الكل، في وسط المشاكل، في وسط حاجات هو ما عنده فيهم في السوق ما يذوق، حاجات مسلط عليه بالحق، مصعب عليه الحياة، منخص عليه الحياة، ويحط كل شيء على جنب. وتجي مناسبة اليوم، ديار تحب يكون فيها جو، ريحة البخور، ناس تتلم، صغيرات مع أماتهم في الكوجينة، حتى الكبار يحس روحه صغير، يشمك الريحة متاع أيام بكري وكا المولد متاع بكري، ويبدأ قاعد بحذا ميمته وتلقاه بصغاره وهو وصغاره واللي بنساهم واللي برجالهم قاعدين متلمين، يحبوا يعملوا جو، وكل عصيدة قاعدة طيب شوية، الحضرة محطوطة، الصوت من غادي، البخور يدور على الدار، والناس تحب تعمل هكا الجو وتنسى هالأزمة هذه وتنسى هالسلبية وتنسى كل شيء، ونهير حلو هكا ليلة مولد وإلى آخره، والناس تحب تحتفل. ما يروعك خويا إلا ما عشرات المناطق يتقص عليها الضوء. بجاه ربي، شنية الحدود اللي تنجموا ترسموها لرواحكم لو وجدت الحدود هذي؟ يا أخي ليلة مولد نهير باش ينسي العباد في هالسيف اللي تعدى وكيفاش تعدى. ناس طيب في تريف عصيدة يعلم بها ربي منين جابتك الفليسات باش تخليها على جنب، شهوة الصغيرات شهوتهم حتى هما، كيلو زقوق وباش وندرا قداش 50,000، بخليف زينتو وجو ودنيتو، عباد يعلم بها ربي وشنية حالها. خويا تقصوا عليهم الضوء. سلام يا خو، تحياتي تحياتي وكذا.